Devenir professionnel est une nécessité et non un rêve. La chaîne Devenir professionnel va vous faire bouger pour devenir des professionnels. السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في درس جديد ديال لا كونطابيليتي جينيرال. دائما في لابارتي ديال لي فاكتور افيك ماجوراسيون، يعني لي زيليمون اللي كيزيدوا من القيمه ديال لا فاكتور. شفنا في الحصه الماضيه في لابارتي تيوريك ديال تيفيا، يعني شفنا البرانسيب، شفنا الديفينيسيون ديال تيفيا، شفنا لي زونتربريز اللي هما معنيين بلا تيفيا، شفنا لوبجيكتيف برينسيبال ديال تيفيا. دونك هاد الحصه هادي غادي نخدموا على لا كونطابيليزاسيون ديال لا تيفيا، يعني غادي نشوفوا كيفاش نسجلوا لا تيفيا في الداخل ديال الجورنال، وكيفاش نحسبوا لا تيفيا اللي خصنا نعطيو للدوله اولا نريكيبيرو من الدوله. من قبل ذلك هذا فقط تذكير بعض العناوين ديالنا على مواقع التواصل الاجتماعي، وبالمناسبه نشكركم بزاف على التفاعل الكبير ديالكم على هذه المواقع. aptnac.com الموقع الرسمي ديال لاشين دوفوني بروفيسيونيل. ما تنساوش باش تاجوتي لي مايل ديالك في النيوزليتر ديالنا، هكذا باش تبقى دائما توصل بالدروس ديالنا في فورم ديال PDF ولا الوورد، ودير ابوني في لاشين دوفوني بروفيسيونيل باش تكون دائما على اطلاع باي جديد ديالنا. دونك غادي نبداو الدرس. كما العاده غادي نحددوا لي زوبجيكتيف ديال لا سيونس اللي هما ثلاثه ديال لي زوبجيكتيف برينسيبال. لوبجيكتيف الاول نشوفوا لي كونت، نديروا واحد التلخيص باش نشوفوا لي كونت اللي غادي نخدموا بهم في الوقتاش غنديروا التسجيل ديال لا تيفيا في الداخل ديال الكونطابيليتي جينيرال، يعني لي كونت ا بروندر بار كور اللي غادي نحفظوا عن ظهر قلب. غادي نديروا لا كونطابيليزاسيون ديال لا تيفيا سور لي شارج، ولي شارج كاين في كلاس 6، ولا تيفيا بالنسبه لي زيليمون اللي كاينين في كلاس 2، يعني لي زيموبيليزاسيون. وفي الاخير غادي نشوفوا لا فورمول باش نحسبوا لي ديت ولا لي كريونس اونفير ليتا و ماتير لا تيفيا، يعني نحسب واش انا كنتسال الدوله لا تيفيا اولا هي كتسالني، وكيفاش غادي نسجلوا هاد لي دو زيليمون سولون لي دو ريجيم اللي شفنا في لا بارتي تيوريك اللي هما ريجيم دونكيسمون والريجيم ديال الديبي. ديجا حنا شرحنا في الحصه الماضيه امتى كنستعملوا كل ريجيم من هاد لي دو ريجيم. دونك غادي نبداو الدرس. pour les entreprises assujetties à la TVA، يعني الشركات اللي هما عندهم الحق يديروا لا فاكتوراسيون وعندهم الحق يريكيبيري لا تيفيا من عند لو كليون ديالو. لي زاشا اي لي فونت doivent être enregistrés hors taxe، يعني فاش غادي نصوب واحد لا فاكتور غادي نمونسيوني اولا لو مونطون ديال المارشانديز، وفي التحت ديالو غادي ندير لا تيفيا ديالو. دونك لا تيفيا كي سابليك اباري ديستانكتومون سور لا فاكتور. دونك الا شفتو اي فاكتوره فاش كتشري واحد الحاجه ولا واحد ليليمون، يعني واحد البرودوي ولا واحد السيرفيس، غادي تشوف ليليمون يعني المونطون ديال السيرفيس ولا ديال البرودوي، وفي الاسفل غادي تشوف المونطون ديال لا تيفيا. باغ كونسيكونس ديال هادشي حنا ديجا شفنا في لو سي بي سي تو لي برودوي توت لي شارج فيغور اور تاكس ريكوبيرابل، يعني في الداخل فاش كنصوبو السي بي سي كندخلو لي برودوي ديالنا كاملين تيكونوا اور تاكس، وكاملهم تيكونوا ولي شارج اللي كاينين في كلاس 6 كيكونوا اور تاكس. فقط بعض لي شارج اللي هما تيكونوا ما كتكونش فيهم لا تاكس ريكوبيرابل، وهادشي غادي نشوفو في الفيسكاليتي، دونك ما كيهمناش الان. في البيلون بالنسبه لي زيموبيليزاسيون ستوك سونت انسكريت اور تاكس، كنسجلوهم اور تاكس لان حنا كنريكيبيريو لا تيفيا. فقط بعد لي زيموبيليزاسيون ما عندناش الحق نريكيبيريو لا تيفيا في الحاله فاش كنشريو لي فواتور دو توريزم باغ اكزومبل، مي كيما سبق لي قلت هذا كان التخصص ديال الفيسكاليتي. Donc, le client ou le fournisseur figure TTC puisque l'unité à payer comprend la TVA. في الداخل البيلون الكليون الفورنيسور كنسجلوه TTC، علاش؟ لان اللي كنتساليه لو مونطون تاع البرودوي بلس لا TVA. وبالنسبه للكليون ديالي انايا كيتسالني باردون الفورنيسور ديالي كيتسالني لو مونطون تاع البرودوي زائد لا TVA، يعني هذا كنسجلوهم بلو مونطون ديال البرودوي بلس لا TVA، يعني كنسجلوهم TTC تو تاكس كومبريز. لا ديت دو لا تيفيا دو فيغور باسيف، داكشي اللي كتسالنا الدوله غادي نسجلوه في لا كلاس 4. وحنا دائما كنعرفوا في لا كلاس 4 فاش درنا الاناليز ديال البيلون ان اي حاجه مسجله في لا كلاس 4 يعني شي واحد كيتسالني، بحال 44 11 الفورنيسور، يعني 44 56 ايتا تيفيا دو، يعني الدوله كتسالني لا تيفيا. وبالنسبه للكلاس 3 يعني لي كريونس، يعني شي حاجه كنتسالها لا كريونس سور ليتا دو لا تيفيا ريكوبيرابل فيغور على اكتيف 3456 ايتا تيفيا ريكوبيرابل. دونك عندنا هنا دابا جوج ديال لي زيليمون، فاش كنتسال الدوله كنسجلها في 44 56 ايتا تيفيا دو باردون فاش كتسالني، وفاش كنتسالها انايا كنسجلها في 34 56 ايتا تيفيا ريكوبيرابل. الوغ لا تيفيا فاكتور او كليون، فاش غادي ندير واحد في الفاكتوره
ولا فاش يعني غادي نفاكتورو اولا غادي نسجل هاد لوبيراسيون في الجورنال، غادي نخدم بلو كونت 44 55 ايتا تيفيا فاكتوري. بالنسبه للتيفيا فاكتور لونتربريز يعني الفورنيسور، فاش انا كنشري واحد الحاجه عند الفورنيسور وغادي نسجل تيفيا اللي خلصت ليه، غادي نخدمو ب 34 55 ايتا تيفيا ريكوبيرابل. دونك الا شفتو داك البرانسيپ ديال لا سيميتري اللي شفنا فاش كنا كندرسو لي كونت، الرقم هنايا هاد ثلاثه الارقام بحال 455 455 فقط كنختلفوا هنايا غير في الرقم ديال لا كلاس 3 و كلاس 4. نفس الشيء بالنسبه لهاد لي دوز ليمون. هاد الكونت كينقسم دو كونت ديفيزيونير، عنده 34 551 ايتا تيفيا ريكوبيرابل سيغ موبيليزاسيون، يعني لا تيفيا اللي كنخلص على لي زيليمون اللي كينتميو لكلاس 2، وعندنا 34 552 بالنسبه لي زيليمون اللي هما متعلقين بالكلاس 6. دونك حتى الان فاش غادي نسجل تيفيا فاكتوري يعني لشي كليون غنخدم بهاد لو كونت 44 55. فاش كنخلص انا تيفيا الفورنيسور بغيت نسجلها في الجورنال ديالي غنخدم بواحد من هاد لي كونت على حسب لي ليمون اللي شريت، واش كينتمي للكلاس 2 ولا الكلاس 6. اللي كيبقى ليا الان هو كيفاش نحسب هاد لي دوز ليمون، يعني نحسب لا تيفيا دو ونحسب لا تيفيا ريكوبيرابل اللي كانتسال للدوله. دوك عندنا واحد لا فورمول كنديرو تيفيا فاكتوري موان entre deux crochets TVA récupérable sur les mobilisations et TVA récupérable sur le crochet, et on ferme TVA récupérable sur charge pardon, et on ferme le crochet. Donc il y a une TVA اللي عطيت للكليون اللي ريكيبيريت من عند الكليون زائد TVA اللي خلصت على حسب لي موبيليزاسيون و TVA اللي خلصت على لي شارج. هنا كتشوفوا ام و تي. ديجا حنايا شفنا في لا بارتي تيوريك الحاله فاش كنخلص لا تيفيا كنديكلاري تيفيا مونسيولمون، هي فاش كيكون الشيفر دافير ديال انويل يعني في العام كندير واحد الشيفر دافير ديال 100 مليون سنتيم. فاش كيكون قل اولا فاش يلاه كتبدا لونتربريز ديالي كنخدمو تريمستريال، يعني تريمستريالمون فاش كنديكلاري لا تيفيا ديالي انا. دونك فاش الحاله فاش كنخدمو بالشهر دونك سامبل يعني كنديرو ديالنا في الشهر. الو الحاله ديال التريمستر غادي نشوفو في هذا الرسم التوضيحي مثلا 3 4 5 اونتر دو كروشي، غادي ناخد نفس لا بيريود وغادي نسد لو كروشي وندير الحساب. فاش كيكون السولد بوزيتيف يعني تيفيا اللي ريكيبيريت من عند الكليون اكبر من تيفيا اللي خلص لي فورنيسور ديالي، دونك في هذه الحاله il donne naissance à une dette vis-à-vis du trésor inscrite au crédit du compte 44 56 état TVA dû. دونك هذا الكونت غادي نسجلو في الكريدي لان كتسالو ليا الدوله. فاش كيكون لو سولد نيجاتيف دونك في هذه الحاله il donne une créance vis-à-vis يعني واحد الفلوس كنتسالهم للدوله. دونك الدوله نورمالمون ما غاديش تعطيني فلوس، مي في التيفيا الماجيه فاش هي غادي تكون كتسالني غادي نقص التيفيا اللي كنتسالها. دونك الدوله ما عمرها كتعطيك الفلوس في هذه الحاله هذه، دائما يعني كتنقص من داكشي اللي كتسالك. inscrit au crédit du compte عندنا هنا 34 56 ايتا تيفيا ريكوبيرابل. دونك فهاد التلخيص هذا اللي كتشوفوه امامكم هو باش غادي نخدمو في لا تيفيا كامله، يعني باش نسجل لي زوبيراسيون ديال تيفيا كنخدمو بهاد لي زيليمون، باش نحسب تيفيا دو ولا الكريونس على الدوله كنخدمو بهاد لا فورمول، وباش نسجلو هاد سميتو كنخدمو بهاد لي دو كونت. يعني عندنا في المجموع 5 ديال لي كونت وواحد اون سول فورمول باش نحسبوا سوا لا ديت ولا لا كريونس. دونك هذا هو التلخيص ديال لا تيفيا. دابا غادي نبداو، وبالمناسبه غادي نوضع انا هاد التلخيص اسفل الفيديو ممكن تيليشارجيوه. غادي نمشيو دابا الان نديرو التطبيق نحسبوا التيفيا على لي شارج. دونك عندنا في مثلا في موا 6 عندنا فونت مارشانديز نديرو غير دي شيفر لو بيداغوجيك. عندنا 30000 اور تاكس بار شيك بانكير، فاكتور نيميرو 6 ريميس 10% اسكونت يعني هنا واحد برودوي فينونسيير تيفيا ديال 20%. اول حاجه غنديرو ديكونت، ودائما خصك تكون اتونسيون في هاد لا بارتي ديال الديكونت. الا كان الحساب خطا في الديكونت دونك لا كونطابيلتي ديالك كلها راه خاطئه. عندنا في المارشانديز 30000 درهم غادي ندير روميز، وحنا كنعرفوا بان هاد لي زيليمون تنقصوهم اون كاسكاد يعني واحد بواحد. غادي نقص 3000 درهم يعني 10% ديال 30000 غادي يعطيني نيت كوميرسيال 27000 درهم. غادي نحيد لي سكونت 2%،
540 غادي تعطيني النت فينونسي اللي هو 26460. غندير تي في 20% على هذا المونطون، يعني لو نت فينونسي غادي يعطينا نت ابي اللي هو 31752. دابا غنسجلو هاد لوبيراسيون شي لو كليون. اولا لاشا د مارشانديز، شرينا السلعه حنايا ب 27000 درهم، لان حيد لينا هنا 10%. لاشا د مارشانديز 27000. تي في ريكوبيرابل هي 5292. خلصنا، عندنا حصلنا على واحد ليسكونت، يعني واحد لو برودوي فينونسيير، يعني ليسكونت يعني واحد التخفيض مالي كي نورمالمون شرحناه في الدرس. يعني كنحفزو واحد الكليون ديالنا، يعني خلصنا قبل الوقت مثلا. دونك هذا هو الدور ديال ليسكونت، يعني بحال دوك لي ريستورون كيما شفتوا. بالنسبه للروميز الروميز والرابي، هادو عندهم علاقه يعني واحد لو كاركتير كوميرسيال. دونك بما انني تحصلت على هاد الفلوس، يعني نقص ليا 540، دونك سي ان برودوي فينانسيي. يسكونت اوبتونو هو 540. عندي في 51 خلصتو بلا بنك، خلصتو 31752. دونك الا درنا نحسبوا هاد لي دوز إليمون غنلقاو الكونت مسولدي. غندير لي بلي لا فاكتور ديالي فاكتور نيميرو 6. غنمشيو نسجلو لا فاكتور شي لو فورنيسور. قلنا فاش كنديرو لا فاكتور بالنسبه للكليون ديالنا كنخدمو بالكونت 44 55. دونك عندنا بعثنا ليه ب 27000 درهم. تي فيا فاكتوري 44.55 هي 5292. خلصنا بلا بنك 31752 و 6386 اسكونت اكوردي اللي هو رقم 540. دونك انا عطيتو واحد، انا كفورنيسور عطيتو واحد التخفيض مالي، يعني تحفيز مالي باش يخلصني قبل الوقت. دونك لهذا سجلتو، يعني انا بالنسبه لي كيتسمى اون شارج، سجلتو في لا كلاس 6. دونك دائما كما تنقول لكم داك المبدا ديال التماثل، يعني نفس الارقام 386 فقط كيتبدل الرقم ديال لا كلاس. دائما خصكم تردوا البال ما بين هاد لي كلاس، يعني التماثل ديال لي كونط باش كيسهل عليكم تحفظوهم عن ظهر قلب. دونك غنديروا لي بيلي ديال لا فاكتور نيميرو 6. دابا غنشوفوا دونك كما شفتوا هنايا بالنسبه لي شارج خدمنا ب 44 552. دابا غنمشيو نسجلوا واحد لي موبيليزاسيون. نفس الشيء نديرو دي كونط. عندنا 30000 10%، نيت كوميرسيال 27000، ليسكونت 540، لو نيت فينانسي 26460، تي في ريكوبيرابل. دونك نتوما من الافضل تخدموا بالكالكولاتريس باش دائما جو في جو كومبرون. ملي كتبع فقط معايا هكا غير يعني غير كتعقل الحاجه ملي ما كتفهمش اولا ما كيكونش عندك الضبط. دائما الحاجه حاول تبقى راه جونطون جوبلي جو فوا جو مو سوفيان جو في جو كومبرون. دونك هذا هو البرانسيب ديال التعلم. نيت ابي هو 31752. دونك غنديرو لا كونطابيليزاسيون شي لو كليون. هنايا خدينا واحد لورديناتور. دونك لورديناتور هو شريتو باش يبقى عندي اكثر من عام، ما شريتوش باش نعاود نبيعو. دونك غنمشي نقلب عليه في الكلاس 2. ديجا حنا شفنا هاد فاش درسنا البيلون 2355 ماتيريال انفورماتيك 27000. تي في ريكوبيرابل كما كتشوفوا دابا هنايا سيغ موبيليزاسيون هي واحد 5292. البرودوي فينونسي اللي تحصلت عليه هو 73 86 540. وخلصناه بلا بنك 31752 ونديرو النمره ديال الفاكتوره. نفس الشيء بالنسبه للفورنيسور. الوغ هنا درنا فونت مارشانديز، واخا هو موبيليزاسيون، مي بالنسبه لي انا كفورنيسور انا هاد لورديناتور ما شريتوش باش يبقى عندي، مي شريتو باش يتباع. دونك بحال اي ستوك في الداخل ديال الشركه. دونك بالنسبه لي هو فقط اون مارشانديز اللي غادي نعاود نبيع. 27000 44 55 ايتا تي فيا فاكتوري 5292. خلصنا بلا دونك خلصنا بلا بنك 31752 ولي لي سكونط اللي عطيت ليه يعني غيتسمى بالنسبه لي اون شارج 63 86 اسكونط اكوردي. وغادي نسد لا فاكتور ديالي. دونك هذه هي الطريقه باش كنسجلو بالنسبه تي في ريكوبيرابل سور موبيليزاسيون وبالنسبه لي شارج سور لي شارج في لا كونطابيليتي جينيرال. الوغ بالنسبه للفورنيسور الا كدير فورنيسور دائما كنخدمو بنفس الكونط، فقط الاختلاف كيكون فاش كنشري انا واحد لو برودوي واش كيكون
تابع لكلاس 2 كنستعمل هذا الرقم 34551. فاش كيكون من لي زيليمون اللي كاينين في كلاس 6 غادي نخدم ب 34552. دابا غنشوف واحد التمرين غنحاولوا نسجلوا فيه دي زوبيراسيون، وفي الاخير غنحاولوا نحسبوا نطبقوا ديك لا فورمول باش نحسبوا لا تي في ديو ونحسبوا لي كريونس، ومن تما نسجلوهم في الكونطابيليتي ديالنا. دونك قرا التمرين، دير بوز الفيديو وحاول تجاوب على التمرين ده بوحدك، ودير ديك لا فورمول اللي ديجا شفتي في التمرين في الدرس باردون، عاود خدم عليها وشوف. دابا انا غادي نفترض بانك درتي هادشي كاملو وغادي نبداو في التصحيح. دونك هنايا عندنا لونتربريز الفا سوجيتي على تيفيا، دونك عندها الحق ديكلاري. ودائما لاحظوا في الدرس راه ممكن يعطوكم النوع السوجيتي، دونك ما عندهاش الحق ديكلاري لا تيفيا. على تيفيا ديكلاراسيون مونسيول رياليزي، يعني عندها ديكلاراسيون مونسيول كديكلاري تيفيا كل شهر. réalise les opérations suivantes pendant les mois de avril 2017. دونك غنمشيو لوبيراسيون الاولى، فوند مارشانديز 130,000 درهم. خلصنا دونك تيفيا، حنا بما ان حنا اللي بعنا غنديرو تيفيا فاكتور 4456. الوغ 20% ديالها هي 26,000 درهم. الوغ الاخر خلصنا بلا بنك 156,000 درهم. غندير النيميرو د لا فاكتور اللي هي 6. بالنسبه لوبيراسيون الثانيه اشا دو مارشانديز، انت راه خصك دائما دير ديكونت وحسب قبل ما تبدا تسجل لوبيراسيون في الجورنال. عندنا تي في ريكوبيرابل سور شارج 34552 اللي هي 4000 وخلصناها بلا بنك 24,000. وغادي ندير نيميرو د لا فاكتور وغنمشي لوبيراسيون الثانيه. هنا اكيزيسيون دون كاميونيت، دونك ماتيريال دو ترونسبور 23 100,000. تي في ريكوبيرابل سور موبيليزاسيون هاد المره يعني 34,551. وفي الاخير خلصنا بلا بنك دونك هي 120,000 درهم. باردون. لوبيراسيون الاخيره درنا فوند مارشانديز 60,000، تي في فاكتوري 12,000. كما كتشوفوا هنا فوند مارشانديز اكريدي، دونك ما غاديش يخلصنا الان، غنديرو فيه 34 كليون وغنسولدي لي كونط، ندير النمره ديال لا فاكتور ديالي. دابا غادي نمشيو نحسبوا لا تي في دو ولا نحسبوا لي كريونس فيزافي دو تريزور. غنديرو الريجيم دونكيسمون، يعني لونتربريز لا اوبتي بور هاد الريجيم ديال لونكيسمون، يعني تخلص غير فقط تي في اللي تخلصات، يعني تخلصات من عند لي كليون ديالها. دونك تي في انكيسي هنايا تخلصنا 26,000. الوغ بالنسبه لهادي ما غاديش نحسبوها لان مازال ما تخلصش فيها، باقي كاين عند الكليون. تي في ريكوبيرابل عندنا تي في ريكوبيرابل سور شارج باردون سور موبيليزاسيون 20,000 وعندنا سور شارج 4,000. انا فقط هذا اعتياد عندي فقط، انا دائما كنبدا بلي موبيليزاسيون عاد كنبدا بلي شارج. تي في دو كندير تي في انكيسي كما شفنا في لا فورمول، يعني تي في اللي تخلصت منها اللي شديتها هي 26,000 ناقص اونتر دو كروشي تي في ريكوبيرابل زائد تي في ريكوبيرابل سور شارج، يعني لي موبيليزاسيون و شارج. دونك غتولي 26,000. هنا غتولي 20,000 زائد 4,000 هي 24,000. ملي غنديرو لوبيراسيون تعطينا 2000 درهم هي اللي كتسالني الدوله. الوغ في 3 شهر 5 ريغلومون دو لا تي في دو بار شيك بانكير. دونك مشينا خلصنا في التريزور هاد 2000 درهم اللي كتسالنا الدوله. دابا غادي نسجل هاد لوبيراسيون في الجورنال. اول حاجه غادي نسولديو لي كونط، دونك تي في هذيك كنا كنسجلها في الكريدي دابا غتولي في الدي بي 4455 ايتا تي في ريكوبير فاكتوري. بالنسبه تي في لي تي في ريكوبيرابل كانوا كيتسجلوا في الدي بي غيولوا كيتسجلوا دابا في الكريدي. في لي موبيليزاسيون هي 20,000. هنا باردون ماشي صفر مي 4,000. تي في دو 2000 هنا راه كاين واحد الخطا، دونك في هاد لابارتي خصنا نسجلو 34,552. دونك ماشي مشكل، ربما غلط غير في الترتيب ديالهم. 34 في التايمينغ ديال هاد سميتو هاد الكونط. دونك غادي نسجلو ماشي مشكل، نعاود نرجع كلشي هكذا. دونك اول حاجه كنديرها تنسولدي لي كونط. دونك 44,55 ايتا تي في فاكتوري 26,000 وكنرجع لي دو كونط اللي عندي تنرجعهم سميتو الكريدي، بالتالي كنسولديو هاد الكونط. الفرق اللي كيبقى هو ايتا تي في دو. دونك الدوله كتسالني 2000 درهم وحنا غادي نسجلوه في الكريدي.
دونك بما انني خلصتو غادي تسولد الكونت، غنرجعو للدي بي ايطا تي في دو ها هو، وداك الغيست غادي يولي كيتسجل ب سميتو 51 و41 اللي هو 2000 درهم يخلص بلا بنك. دونك هذه هي الطريقه باش كنسجلو الريغلومون ديال تيفيا. يعني اول حاجه كنديروها تنسولديو هاد لي كونت كاملين اللي عندنا، يعني دوك تيفيا فاكتوري كترجع للدي بي ولي تيفيا ريكوبيرابل تيرجعوا للكريدي، وداك لا ديفيرونس هو اللي غادي يكون. دونك الحاله فاش غادي يكون هاد لو مونطون اصغر من هاد الجوج غادي نخدمو هنايا ب 34 56 ايطا تيفيا ريكوبيرابل. يعني فاش 56 يعني كنتسالو للدوله. دابا غادي نشوفو الريجيم ديال الدي بي. دونك بالنسبه للريجيم ديال الدي بي عندنا 38000، عندنا تيفيا فاكتوري 26000، زدناها 12000 تولي 38. بالنسبه لتيفيا ريكوبيرابل 20000 نفس لي مونطون 20000 و 4000. الحساب اللي غادي نديرو نفس الطريقه نفس لا فورمول، 38 ناقص 24000 تولي 14000 اللي كتسالني الدوله. دونك الحاله الاولى الدوله كتسالني فقط 2000 درهم، لاني مازال ما ريكيبيريتش انا هذه، ما حسبتهاش، مازال ما تخلصش من الكليون. بينما الريجيم دي بي رغم انك مازال ما تخلصتيش من عند لو كليون، انت غادي تخلص للدوله لا تيفيا، وممكن هاد الكليون ما يخلصكش كاع اصلا وغادي تدخل معاه في المحاكم. دونك لهذا بزاف لي زونتربريز دونك il opte pour le régime ديال دونكيسمون. ريغلومون دو لا تيفيا دو بار شيك بانكير خلصنا 14000. نفس الطريقه اللي غادي نديرو، غادي نسولديو لي كونت كاملين كما تشوفوا. يعني تيفيا فاكتوري 38000، غنديرو تيفيا ريكوبيرابل، ومن بعد غنديرو تيفيا ريكوبيرابل سور شارج يعني 34552، وداك لا ديفيرونس لان اذا نقصت هاد لو مونطون غادي تبقى 14000. دونك هاد المونطون بما انني خلصتو غادي نرجعو للدي بي 44 56 ايطا تيفيا دو، وخلصنا الموداليتي دو بيمون هي لا بنك 51 41، وغادي ندير 14000 والنيميرو ديال الكيتونس يعني كيتونس 12. دونك هذه هي الطريقه باش كنسجلو لوبيراسيون. الو الحاله الوحيده فقط فاش كنتسال الدوله، يعني انا غادي نتسال على الفلوس، ما غاديش نورمالمون يكون هاد الفرق ديال تيفيا، مي فقط غادي نزيدو داك لا ديفيرونس، وما غاديش نخدمو بتيفيا دي، مي غادي نزيدو الفرق هنايا غادي يولي في الدي بي. يعني الدوله كتسالني، انا كنتسال الدوله، سولدينا لي كونت وداك لو ريست كيبقى، لان تيفيا فاكتوري غادي تكون اصغر من هاد تيفيا ريكوبيرابل سور موبيليزاسيون زائد تيفيا ريكوبيرابل سور شارج. دونك باش نسولديو الكونت غنديرو 34 56 ايطا تيفيا ريكوبيرابل. دونك هاد الحاله غادي تشوفوها في الداخل ديال في او دوسو دو سيت فيديو، يعني في لو سيت apnac.com. دونك الان غادي نتعرض باش نخدمو على ترونسبور. يعني شفنا حتى الان بالنسبه لي فاكتور افيك ماجوراسيون شفنا لا تيفيا، دابا غنشوفو الترونسبور ومن بعد غنشوفو لي زومبالاج. دونك لو ترونسبور هو باش غادي نبداو عاد نطلقو لي زومبالاج باردون. مي هادشي ان شاء الله غادي نديروه في الحصه المقبله. دونك كنتمنى لكم التوفيق في الشرح ديال هاد الحصه، موعدنا ان شاء الله في الحصه المقبله. دونك ما تنساوش اللي عندكم شي تساؤل باش تضعوا اسفل الفيديو، او لا دونك تضعوه في الداخل ديال لو سيت ابناك في اسفل الفيديو، دونك في لي كومونتير ديالكم. دونك لاشين ديفونير بروفيسيونيل، كنتمنى لكم التوفيق في المسيره المهنيه ديالكم. موعدنا ان شاء الله الحصه المقبله، والسلام عليكم.